السلام عليكم. اليوم غنحاولوا نديرو دي زيكزارسيس نكملو، لكن سيت فوا نكملو مع الكونسوماتور ونشوفو هاد الفونكسيون ديسيوديتي هادا هي اي تساوي لنا 3 اكس ايكال او كاري ديال واحد الكونسوماتور ماريو. البري اكتويال دي مارشي ديال البيان اكس هو 10، والبري ديال ايكال هو 5، وهاد السيد il dispose بواحد البيدجي ديال 500 دولار. Première question, quelle est l'expression de la contrainte budgétaire de Mario? Puis, représenter la contrainte budgétaire sur un graphique. Cette question, يعني ديما كطيح. Voilà, relation générale de la droite de budget هي هذه. Le budget ou bien le revenu est égal à prix de x fois x زائد prix de y fois y. عندنا البيدجي قلنا 500، البري ديال اكس 10، والبري ديال ايكغيك هو 5. هذه هي الكونترانت بيدجيتير وديال الكريتير ديال السؤال اللي مطلوب منا. الوغ كو باش نرسمو هاد سميتو هاد الكونترانت بيدجيتير كيفاش درنا ليها. هنايا تنديرو البري، هاد البوان اللي هي 50 كنديرو البري دو البيدجي على البري دو اكس، او بيان الغوفوني على البري دو اكس. اذا درنا 500 على 10 تعطينا هي 50. فوالا البروميير بوان كيفاش لقيناها. الدوزيام بوان كنديرو البيدجي على البري دو ايكغيك، يعني 500 مقسومة على 5، 500 مقسومة على 5 تعطينا 100. باش نرسمو واحد المستقيم اللي هو دغوات دو بيدجي كخصونا جوج ديال النقاط. فوالا البروميير بوان، فوالا الدوزيام بوان. يسيفي اننا كنديرو غير واحد المستقيم بحال هكا، وهذا هو الدغوات دو بيدجي. فوالا الريبونس على السؤال. الدغوات دو بيدجي هي هذا و سميتو، والجرافيك اللي ريبريزونطون هذاك فونكسيون ديال البيدجي هو هذاك. Puis déterminer le choix optimal de consommation de Mario, c'est-à-dire on doit déterminer x à l'optimum et y à l'optimum. Nécessité de passer par avec ton marginal de substitution. On sait que ton marginal de substitution c'est l'utilité marginale de x et l'utilité marginale de y. هنايا utilité marginale c'est-à-dire خصنا ندوزو par la يعني dérivation. L'utilité marginale de x درنا dérivation par rapport à x عطاتنا 3y au carré. l'utilité marginale de y عطاتنا هي 6xy dérivation par rapport à y bien sûr هنايا. فاش تنرجعو للتي ام اس اللي هو l'utilité marginale ديال x l'utilité marginale ديال y. تي ام اس تساوي لنا هاد ليكريتير، بوي كنختزلو بواحد ايكغيك كتبقى لنا ايكغيك على جوج اكس. اون ميم طون كنعرفو بان تي ام اس تساوي لنا البري ديال اكس على البري ديال ايكغيك. البري ديال اكس على البري ديال ايكغيك اللي هو 10 على 5 تساوي جوج، تساوي لنا اون ميم طون ايكغيك على جوج اكس. بوي كنهبطو، عندنا ايكغيك على جوج اكس تساوي لنا جوج، سيتادير كو ايكغيك كيساوي لنا 4 اكس. دابا ولا ساهل باش نحصلو على اكس على لوبتيموم ايكغيك على لوبتيموم. يستفي اننا نعوضو في لا دغوات دو بيدجي. كنجيو لدغوات دو بيدجي. عندنا هو هذا دغوات دو بيدجي، غنعوضو هاد المرة ايكغيك بربعة اكس، ايكغيك بربعة اكس كنعوضوها بالقيمة ديالها. 5 في 4 اكس هي 20 اكس، 20 اكس زائد 10 هي 30 اكس، وكنحصلو على اكس على لوبتيموم هي 16.67. بوي باش نحصلو على ايكغيك اون سي كو حنا ايكغيك كتساوي لنا 4 اكس. اكس لقيناها هي 16.67، كنعوضو 4 في 16.67 تعطينا 66.67، وهذه هي ايكغيك و اكس ا لوبتيموم. الا بغينا نيليستريو غرافيكمون الريزلطا ديالنا، حنايا كنعرفو هنايا كيفاش لقينا هاد الدغوات دو بيدجي. هنايا راه هنا ماشي 600، هنا كاينه 100. هنا ديجا درنا البري ديال الغوفوني مقسوم على البري ديال ايكغيك هي 500 على 5 هي 100. هنا كاين واحد الخطا، هنا غير 100. هنا عرفنا كيفاش درنا 50 درنا 100 وجرينا هاد الدوات دو بيدجي هذا هو. كنمشيو ل 66.67 بالنسبه لايكغيك و 16.67، وكنديرو الاسقاط. اوتوماتيكمون كتزيد لنا واحد النقطه كتنتمي لنا الدغوات دو بيدجي لان هاد الشوا اوبتيمال. بوي كنجرو واحد الكورب دانديفيرونس كوم كوا هذا هو الميور شوا. الميور شوا بالنسبه لهاد الكونسوماتور كاين في هاد البوان هذا هي، نسميوها باغ اكزومبل فوالا بالنسبه للبروميير اكزرسيس كونسيرنون بارتي ديال الكونسوماتور.
وغادي نديرو بيان سيغ دي زيكزارسيس اخرين في هاد البارتي ديال الكونسوماتور.